نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. يا هنانا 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 يا هنانا. خص بسبع المثاني وحوى لطف المعاني ما له في الخلق ثاني وعليه ينزل الله. يا هنانا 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 يا هنانا. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله. يا هنانا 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 يا هنانا. من مكة لما ظهر لأهله شق القمر وافتخرت آل مضر به على كل الأنام. يا هنانا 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 يا هنانا. أطيب العالم خلقا وأجل الناس خلقا ذكره غربا وشرقا سائر والحمد لله. يا هنانا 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 يا هنانا. صلوا على خير الأنام وعلى بدر التمام. صلوا عليه وسلموا يشفع لنا يوم الزحام. يا هنانا يا هنانا
يا هنانا ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله يا هنانا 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 يا هنانا. ما شاء الله. كانت الأنشودة رائعة شيقة ممتعة نتمتع أنفسنا بها وتفعم قلوبنا بالفرح والسرور. أيها الحضور، لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أفصح الناس لسانا وأبلغهم بيانا وأحكمهم قولا، وكانت خطبه تذيب القلوب وتوقظ الأرواح، وجاء أصحابه من بعده يحملون هذا النور إلى الدنيا كلها، فما تركوا بقعة إلا وأضاءتها كلمة الحق. وإخواننا من الطلبة اليوم على خطاهم يسيرون وحذوهم يحذون وأثرهم يقتفون وبلسانهم يصدحون ليقدموا لوحات من الفصاحة مستمدة من كتاب الله الباهر الساطع وسنة رسوله الماحي ومآثر أصحابه. وها هم نجوم النادي العربي سيسطعون في سماء الفصاحة ويبدعون في ميادين الخطابة، خطبة تلو خطبة وموضوعا بعد موضوع، ليثبتوا أن لغة الضاد لا تزال نابضة بالحياة، وأنهم أبناء هذه اللغة وحماتها. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله: إذا خطبت فللمنابر هزة، إذا خطبت فللمنابر هزة، تعر الندي وللقلوب بكاء. فلنبدأ مع الطالب محمد عبد الرحمن أن يجيء المنصة ويخطب أمامنا خطبته. الحمد لله الذي باسمه تبتدأ الصالحات وبحمده تختتم، والصلاة والسلام على عبده ورسوله ومصطفاه من سائر الأمم، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم والتزم. فأما بعد وأما قبل، فلله الأمر من قبل ومن بعد. من أين أبدأ؟ كيف أبدأ؟ من أين أبدأ والمحامد كلها لك يا مهيمن، يا مهيمن يا مصور يا صمد، يا عظيم الفضل يا نعم السند. من أين أبدأ وهو الذي مدح نفسه قبل أن يمدحه المادحون، ووصف نفسه قبل أن يصفه الواصفون، وأثنى على نفسه قبل أن يثني عليه المثنون. توالت فضائله عم نواله، حسنت أفعاله تمت أقواله، لوجهه سبحات الجلال، وهو الجميل الذي له كل الجمال. يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، تعيش عمرك كالحيران كالساهي. ارجع إلى الله واقصد بابه كرما، والله والله لا تلقى سوى الله. الله كريم الاسم علي الوصف، سبحت له السماوات والأرض ومن فيهن، والطير قابضات وصف. الله أحسن الأسماء وأجمل الحروف، وأصدق العبارات وأثمن الكلمات. هل تعلم له سميا؟ إن الله تعالى عظيم وجليل، له في كل شيء آية تدل على أنه الواحد القهار الكبير المتعال. والله لو كان البحر محابر والسماوات السبع والأرضون دفاتر، فلن تفي في تدوين فضله وأفضاله، ولن تبلغ في بيان عظمته وبديع فعاله. الله نور في السماوات العلى، والأرض جل سناؤه وسناه. تسبح له السماوات وأملاكها، والنجوم وأفلاكها، والأرضون وسكانها،
والبحار وحيتانها وإن من شيء إلا يسبح بحمده. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، قلوب العباد بين أصبعيه يقلبها كيف يشاء، ونواصيهم بيده، وأزمة الأمور معقودة بقضائه وقدره، له القدرة المطلقة والإرادة التامة. كلم موسى تكليما وتجلى للجبل فجعله دكا هشيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما في السماوات السبع من موضع قدم ولا شبر ولا كف إلا وفيه ملك قائم أو ملك راكع أو ملك ساجد، فإذا كان يوم القيامة قالوا جميعا: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك إلا أننا لا نشرك بك شيئا. في سورة الإخلاص نبع جلاله كم ظامئ متعطش رواه، وبآية الكرسي سر كماله في لفظها وحروفها نلقاه. الله أكبر كلمة عظيمة تدل على عظمته وكبريائه وعلوه وارتفاعه، تشدو بها شفاه المسلمين ركوعا وقياما وسجدا، وتترنم بها شفاههم في صلوات النهار وهجدا. الله أكبر تتردد بها الأنحاء وتعيدها الأصداء. الله أكبر عزة المسلم وغصة الأعداء. أيها الأحبة، الكلمات والإشارات عاجزات، البيان والبلاغة والتعبير تعلن التقصير، لا يعلم ما يستحقه إلا هو، ولا يحيط بعلمه سواه، ولا يحسن الثناء عليه غيره. والله لو أن أقلام الورى برئت من العروق لمدح السيد الصمد لم تبلغ العشر مما يستحق ولا عشر العشير، وهذا غاية الأمد. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيك علما وعملا. الطلاب الذين قدموا مديحة النبي صلى الله عليه وسلم منحهم فضيلة الشيخ صادق حفظه الله جائزة قيمة فليتسلموها. وبعد هذا أقدم الدعوة إلى الأخ نسيم الدين أن يجيء المنصة ويخطب أمامنا خطبته. الحمد لله، الحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن وجعله صانعا للعلماء والعباد والفرسان، والصلاة والسلام على عبده ورسوله المبعوث بالقرآن وعلى آله وصحبه ذوي التقى والإحسان. أما بعد، أيها الجمع المبارك، أود أن نتحدث معكم اليوم عن صناعة القرآن للإنسان، فأرعوني أسماعكم وشجعوني على ما قدمت أمامكم. إخوة الإسلام، إن من أعظم مكرمات الرحمن وبركاته على الإنسان أن أنزل عليه القرآن الذي هو نور وهداية وإسعاد وروح للقلوب ودلالة وإرشاد. أنزل الله كتابا منيرا فصنع جيلا لم يعرف التاريخ مثله، صنع أبا بكر وعمر وعثمان وعليا وسعدا وطلحة والزبير وأبا عبيدة وخالدا وزيدا وغيرهم من النجوم اللوامع والكواكب السواطع التي أضاءت سماء هذه الأمة بالأمجاد الحسان، وسترت على جبين التاريخ مفاخر لا يشبهها شيء على مر الزمان. هذا القرآن الذي هو كلام الرحمن نزل على تلك القلوب كالغيث الصافي على الأرض العطشة، فأثمر فيها ألوان الطيبات وصيرها من أراض جرداء إلى حدائق وجنات. وهذا من عجيب تأثير القرآن وإعجازه الدال على أنه لم يأت به ولن يأتي بمثله بشر. إخوة الإسلام، إن القرآن الذي صنع جيل الصحابة لا يزال يقرأ فينا اليوم غضا طريا كما أنزل،
فيتلى على مسامعنا في الصلوات وفي وسائل الإعلام، والمصاحف تطبع بالآلاف المؤلفة، لكن أثر القرآن فينا ليس هو الأثر الذي صنع ذلك الجيل الفريد. فأين الخلل؟ إن الخلل ليس في القرآن، فإن الماء الراوي هو الماء، لكن الخلل في الأرض المنبتة التي كانت يوما خصبة لكن صار أكثرها اليوم سبخة إلا من رحم الله. إن الخلل هو فيما ران على القلوب من الغشاوات وخالطها من الأدران والآفات. إنها الأقفال التي حجبت القلوب عن التدبر، فصار القرآن عند كثيرين ألفاظا تمر على اللسان لكنها لا تبلغ الجنان. يقول الله تبارك وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجراء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه أحب لقاه. يظل يجيء إلى ربوة قرار، ويسمو وذا مبتغاه. فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال طغى الشهوى. إذا ما ينادي مناد الفلا، تراه لذاك يحث خطاه. تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواه. ودمع يسيل على مصحف، به يغسل الله سخما أتاه. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحا. فيا سعد من كان ذا همة، إلى جنة في أعالي سما. إلى جنة في أعالي سما. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. ما شاء الله تبارك الرحمن. وبعد هذا أقدم الدعوة إلى الأخ محمد صابر لتقديم تقرير سنوي موجز للنادي العربي، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون بلسان عربي مبين. أما بعد، أيها الحشد المبارك، مما لا يحوم أدنى شك أنك للنادي العربي أثراً كبيراً في تكوين بيئة اللغة العربية وتطويرها، فإنه يوفر للطلاب مجالاً للتقدم في هذا المضمار، ويفتح لهم باباً واسعاً نحو الرقي والازدهار، من حيث إنهم يقتدرون على التسلح بالقلم والنطق والبيان والتضلع من اللغة العربية. فنظراً إلى هذه الأهمية الكبرى، تعقد في جامعتنا الحبيبة المعاتي حفلات النادي العربي أسبوعياً منذ أساسها، ليتقدم الطلاب في حقل الخطب والأناشيد، ويتطوروا في اللغة العربية ويتمهروا فيها. ففي هذه السنة أيضاً قامت اللجان للنادي العربي كل أسبوع، ووزع الطلاب إلى 32 شعبة تحت رعاية أساتذتهم الأجلاء. جرت هذه السلسلة المباركة بكل نشاط وحيوية طوال السنة، حتى أعلنت لجنة النادي العربية للحفلة السنوية، وطلبت من الطلاب مشاركة والمساهمة فيها. فقدم الطلاب بكل شوق ولهف وطلباتهم التي بلغ عددها إلى 50 و200، ثم أجري بينهم المسابقة الانتخابية، فانتخب منهم زهاء 50 طالبا، وهكذا شارك أكثر من 20 طالبا في الأناشيد والحوار. وها هم تقدموا اليوم بفعالياتهم ونشاطاتهم برغبة وحماس وطواعية. وأخيراً أرفع أسمى كلمات الشكر إلى أساتذتنا الأجلاء الذين بذلوا قصارى مجهوداتهم وأعدوا الطلاب لهذه الحفلة الميمونة المباركة، فجزاهم الله خير الجزاء في الدارين، وجزى الله القائمين بهذه الجامعة ووفقهم لما يحب ويرضى، ويكفيهم شر الأشرار وطوارق الليل والنهار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيك. وبعد ذلك أقدم بالدعوة الخالصة إلى حضرة شيخ الأساتذة وأديب بارع فضيلة الشيخ عبد الرحمن الملي الندوي حفظه الله، فليتشرف إلى المنصة ويلقي أمامنا بدقيقتين نظرا إلى ضيق الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. وقال صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. صاحب الفضيلة الشيخ عبد الرحمن المدني حفظه الله، ومسؤول النادي العربي لهذه الجامعة العريقة، أعني فضيلة الأخ محمد الطاف الإشاعة، وأخي البار الأستاذ محمد يحيى واصف حفظهم الله تعالى. يحلو لي أن أقدم إلى ضيفنا الكريم المبجل الذي شرفنا بقدومه الميمون وحضوره الكريم لهذه المسابقة للنادي العربي، أعني فضيلة الأخ الشيخ المفتي محمد عرفان الماليغانوي حفظه الله، المدرس
بجامعة تعليم الدين بمدينة دابيل بولاية غجرات، حفظه الله تعالى. أيها الإخوة في الله، بحمد الله تعالى لا تزال تقدمون أنتم الخطب والأناشيد والحوارات من الصباح حتى الآن، وإنكم استفدتم من زملائكم وإخوانكم حول موضوعات مختلفة في اللغة العربية. فهذه اللغة لغة ربانية. قبل أن تكون هذه اللغة لغة العرب الذين كانوا يتكلمون فيها وكانوا يعيشون في هذه اللغة وكانوا يتعاشرون في هذه اللغة العربية، ولكنها ما كانت لغة ربانية، كانت لغتهم المحلية، لغة الحضارة، لغة التكلم، لغة الثقافة. ولكن لما أنزل الله سبحانه وتعالى هذا الكتاب العظيم، الكتاب الذي قال سبحانه وتعالى عن إعجاز هذا الكتاب: لا يأته الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأن الله سبحانه وتعالى أنزل بذاته حيث قال: إنا نحن نزلنا أو أنزلنا الذكر. فهذه الآيات وهذه الجمل تشير إلى أن اللغة العربية إنما هي لغة ربانية، لغة إلهية، لغة سماوية، لغة روحية. ولزاما علينا أن نتكلم وننطق في هذه اللغة وندرس في هذه اللغة ونتدارس فيما بيننا في هذه اللغة لكونها لغة الله، لأن الله تعالى هو الذي شرفها هذه اللغة العظيمة. فيحلو لي أيها الإخوان الكرماء وأيها الزملاء النبلاء على ما قدمتم من أحاسيس ومشاعر وخواطر القلبية في هذه الحفلة المباركة أو في هذه المسابقة الكريمة، أن الله تعالى أكرمكم. فلزاما علي أن أقدم إليكم أجمل آيات التهنئة والتبريك على ما قدمتم من كلمات وخطب وأناشيد وحوارات ومحادثات في هذه اللغة العربية. وختاما أقدم شكري وتقديري وترحيبي من قبل سماحة رئيس الجامعة الشيخ حذيفة غلام محمد الأستانبي حفظه الله، ومن مسؤول هذا النادي العربي الشيخ عبد الرحمن المدني حفظه الله، وإخواني الكريمين الشيخ محمد الطاف والشيخ يحيى، إلى هذا الضيف الكريم أجمل آيات الترحيب والتقدير على ما تجشم من سفر بعيد، وسيقدم إليكم بإذن الله تعالى ما تجول من خواطر وانطباعات في قلبه في هذه اللغة الحبيبة. وأنا أعترف أنكم تترقبون إلى الجوائز أكثر من الكلمات. والسلام عليكم رحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ينسأ في أثره المبارك وأدام الله فيوضه، فجزاك الله خير ما يجازي به عبيده. والآن أوجه بالدعوة إلى أديب محنك فضيلة الشيخ يحيى واصف الإشاعة القاسمي لتقديم انطباعاته القيمة الذي له صلة وثيقة بلغة الضاد
والذي يقوم بخدمته اللغة العربية في هذه الجامعة الفسيحة من زمن غير قصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرفنا بلغة هي كالشمس وضحاها، وأكرمنا بحروف هي كالقمر إذا تلاها، وحبانا بالنطق والبيان إذا جلاها. فمن اعتصم بها زادت قلوبهم نورا واكتسبت سناها، ومن أعرض عنها خسر فصاحة الألسن وبلاغة التعبير إذا يغشاها. وصلى الله وسلم وبارك على أفضل من نطق بالضاد وفصحاها، وعلى آله وصحبه وأمته من أولاها وأخراها. وبعد، فأيها الجمع المبارك وضيفنا المبجل حفظه الله ورعاه، وأساتذة هذه الدار العريقة، وإخوتي من طلبة العلم، بادئ ذي بدء نشكر الله عز وجل على أنه أتاحنا هذه الفرصة السعيدة القيمة النادرة. إنها مناسبة جمعتنا، مناسبة هي من أحلى المناسبات، وهي مناسبة مباركة، مناسبة لغة كتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. إنها مناسبة حفل النادي العربي الختامي، وإننا منذ الصباح حتى وقتنا هذا ما زلنا مرتبطين مستمعين إلى هذه الحفلة. فأنا أشيد بجهود الطلاب الذين ساهموا في حفلنا اليوم وبذلوا جهودهم الجبارة، وتقدموا بفعاليات وأنشطة متنوعة من الخطب والحوار والمناظرة والأناشيد وما إلى ذلك، فشكر الله سعيهم ووفقهم للمزيد. وإنني لا أريد أن أطيل الكلام بذكر محاسن اللغة وفضائلها وما إلى ذلك، أريد أن أركز انتباهاتكم إلى شيء مهم، ألا وهو جانب أهمية الخطابة باللغة العربية ومقتضياتها الأساسية. تفكروا أيها الإخوان، إن الله سبحانه وتعالى قد أرشد رسوله صلى الله عليه وسلم بأن يقوم بالدعوة إلى الله عز وجل بالحكمة والموعظة الحسنة وبالمجادلة التي هي أحسن، ويخاطب الناس بأسلوب مؤثر بليغ يصل إلى قلوبهم. فقال الله عز وجل: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فهذه الآية تعطينا صورة واضحة بأن كل من أراد أن يدلي بدلوه في هذا المجال، في مجال الخطابة باللغة العربية، لا سيما إذا كانت خطابة باللغة العربية تتضاعف أهميتها ويتأكد الأمر بهذا الصدد. وإن من الأشياء المهمة اللازمة الضرورية الأساسية في هذا المجال، إذا كان الخطيب يخطب باللغة العربية، أن يحسن نطق الحروف باللغة العربية، وأن يخرج الحروف العربية بمخرجها الصحيح. وإننا نرى وضعا غريبا في شبه القارة وفي طلابنا، أنهم حينما يتلون القرآن الكريم يتلون بكل الأداء الصحيح
ويخرجون الأحرف بمخارجها الصحيحة، ولكنهم حينما يسردون أو يقرؤون النصوص العربية من الكتب العربية يهملون هذا الجانب أشد الإهمال. وإذا رأيت ثم رأيت وضعا غريبا، ترى طالبا يقول ويقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. ما هذا يا أخي؟ هذه أيضا اللغة العربية، واللغة العربية لغة حساسة جدا بالنسبة إلى جميع لغات العالم، وبتغيير يسير وبإهمال بسيط يتغير المعنى ويتعكس الأمر رأسا على عقب. وهذا هو الجانب الذي لا بد أن يراعي الطالب والخطيب حق الاهتمام. وكان أستاذنا فضيلة الشيخ نور علم خليل الأميني تغمده الله بغفرانه كان يقول: إذا أراد أحد أن يتعلم اللغة العربية أو يخطب باللغة العربية عليه أن يكون قارئا مجودا أولا، يستطيع أن يخرج كل حرف من مخرجها الصحيح. هناك هذا فرق كبير بين القاف والكاف وبين الحاء والهاء، فربما الطلاب الأعاجم لا يلاحظون هذه الأشياء. والشيء الثاني بهذا الصدد الوقف الصحيح على المواضع الصحيحة، الوقف الحسن بمواضع الصحيحة. هذه هي مغزى اللغة العربية. لاحظوا إن الله سبحانه وتعالى أمر حبيبه صلى الله عليه وسلم بأن يرتل القرآن ترتيلا. ما هو الترتيل؟ تعرفون أنتم الترتيل تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. هذه هي المغزى للغة العربية. لا بد أن يخرج الخطيب والطالب كل حرف بمخرجه الصحيح، وأن يقف وقفا حسنا. مرة عند الإمام مسلم رحمه الله ورد الحديث: مرة رجل خطب أمام الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال الخطيب: من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى. وهذا الخطيب وقف على قوله ومن يعصهما، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بئس خطيب القوم أنت، بئس خطيب القوم أنت، لأنه تغير المعنى. ما هو المعنى؟ من أطاع الله ورسوله فقد رشد ومن عصاهما فقد رشد أيضا. هذا خطأ كبير، ولذا قال له النبي صلى الله عليه وسلم: بئس خطيب القوم أنت. وهناك شيء آخر لاحظت كثيرا من الطلاب هم يقفون في الكلمات مع الحركات، وهذا عند القراء حرام. يعني هل يجوز أن يقرأ أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين؟ هذا خطأ كبير. وكثير من الطلاب يقفون في نهاية الجمل مع الحركات. إذا وقفت فقف، لا تحرك ولا تقرأ الحركة هنا، هذا لا يجوز. وهذا الشيء الثالث بهذا الصدد، لا بد أن يعتني الطالب بجانب فهم الخطابات والخطب التي يلقيها. هنا عندنا أيضا وضع غريب. ما هو الوضع؟ الطالب الذي يدرس في الصف الخامس هو أيضا يسرد خطابته وكلماته كالببغاء بدون أي فهم للكلمة. وهذا هي يعني هناك سؤال ينبغي لسائل أن يسأل ويقول: ما لنا وللخطابة باللغة العربية ونحن هنا في بلاد الهند؟ أين نجد المجال بأن نقوم ونخطب بالخطابة ونقوم بالخطابة باللغة العربية؟ فليس من الضروري يا أخي أن تقوم وتجد المجال لإلقاء كلماتك والمنابر بإلقاء كلماتك باللغة العربية. ولحفظ الخطب فوائد جمة وفضائل كثيرة لا تعد ولا تحصى، ومن أهمها وأساسها بحفظ الخطب
يذخر لدى الطالب تعبيرات رائعة وأساليب متنوعة، وبضوء هذه الأساليب والتعابير يستطيع أن يكتب بلغة فصيحة، يستطيع أن يقول ويقدم بكلماته بلغة بليغة مؤثرة. هذا شيء مطلوب. فهذا وكثير من الطلاب قد وصلوا إلى الصف الخامس، ولكن الإشارات، وبعض الطلاب الأعاجم يظنون لا بد من الإشارة بكل كلمة، أيها الإخوة في الله، أيها الضيوف، وأيها كذا، بالإشارة إلى كل أحد. أنت تتكلم، لماذا تشير هكذا بكل كلمة وتتحول إلى هنا وإلى هناك؟ هذا عيب في مجال الخطابة. الإشارة متى يستطيع الطالب أن يشير بإشارة جيدة؟ إذا فهم الخطب وفهم التعابير والكلمات. وبعض الطلاب من بداية خطاباتهم إلى نهايتها عن اليمين وعن الشمال عزين، هكذا مرة من الجانب اليمين ومرة من الجانب الشمال حتى إلى النهاية. وبعضهم يعني مصيبة كبرى يقول إن الله خلق السماوات والأرض العلى، أو قال ويقول السماوات ويشير إلى الأرض. وهذه المصيبة إنما تتسلل وتتسرب من عدم فهمه وعنايته بفهم الخطب. وأنا أنصحكم أيها الطلاب، وأختم به كلماتي، يعني لا بد لكل طالب سواء كان في الصف الأول أو إلى الصف النهائي من الخامس أو إلى ذلك، أن يفهم الكلمات التي يحفظها كي يستطيع أن يعبرها بأسلوب مطلوب جيد وبإشارات مناسبة. وهذه الأشياء تحتاج إلى الفهم، وإلا ما هو الفرق بينكم وبين الطالب الذي يدرس في قسم شعبة الأطفال؟ وأيضا يستطيع إذا حفظ الخطابة باللغة العربية بنفس أسلوبكم هو أيضا يستطيع أن يتقدم أمامكم بها. هذا هو الفارق الأساسي، بأن تفهموا هذه الكلمات وتتذوقوها وتستعملوها وتستخدموها في حواركم وفي كلماتكم وكتاباتكم وحواراتكم. وبهذه الكلمات الوجيزة أو المتوسطة أو تقول طويلة أختم كلامي، وختاما أكرر شكري وتقديري إلى كل من ضيوفنا الأفاضل، وإلى أساتذة هذه الدار، وإلى المسؤولين للنادي العربي، وإلى الطلاب الذين ساهموا في هذه المسابقة والذين لم يساهموا ولكنهم استمعوا بآذان صاغية وبكل اهتمام. فلكم الشكر الجزيل، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى. شكرا يا معلمي وتقديرا لك يا أستاذي، قد نبهت إلى أشياء مهمة وإلى أخطاء دقيقة التي تفوتنا، فشكرا لك وجزاك الله خيرا وأحسن الجزاء في الدارين. وبعد هذا أولا أرفع أسمى كلمات الشكر إلى ضيفنا المكرم الشيخ فضيلة الشيخ محمد عرفان، وثانيا أقدم الدعوة الخالصة المتواضعة إلى ضيفنا المكرم فضيلة الشيخ محمد عرفان، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقد روي عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: تعلموا العربية فإنها من دينكم، أو كما قال رضي الله عنه. حضرة رئيس الاحتفال المبجل، أساتذتنا الأفاضل، وإخواني الطلبة،
أولا وقبل كل شيء أحمد الله سبحانه وتعالى على ما أتاح لي الفرصة السعيدة للاجتماع للحضور في هذا الحفل المبارك في هذه الجامعة المباركة. ثم أشكر هؤلاء المسؤولين الأساتذة الذين وجهوا إلي الدعوة للحضور وللمشاركة في هذه المسابقة الخطابية، رغم أنني لست أهلا لأن أكون ضيفا أو مشاركا في مثل هذه الجامعة الكبيرة العريقة وأمام هؤلاء الطلاب وأمام هؤلاء المشايخ الكبار، إلا أنهم قد شرفوني وقد تشرفت بالحضور، فأنا أقدم إليهم الشكر لأنهم قد أحسنوا بي الظن. ثم أقول أيها الحفل الكريم، عندما دخلت رحاب هذه الجامعة بالأمس تذكرت أول ما تذكرت شيخنا ومربينا ومرشدنا فضيلة الشيخ الفقيد المرحوم مولانا غلام محمد الوستانوي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، لأنني في السنة الماضية عندما حضرت هذه الحفلة وعندما حضرت وتشرفت بالحضور في هذه المسابقة كان الشيخ موجودا وقد التقينا به وتشرفنا بزيارته، لكن الآن لما دخلت هذه الجامعة تذكرت أول ما تذكرت الشيخ وغرورقت عيناي بالدموع. فأنا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يغفر له ويتقبل مساعيه الجميلة وأسكنه فسيح جناته. أيها الحفل الكريم، حول هذه المسابقة كما قال أخونا أن أقدم إليكم انطباعاتي. أيها الطلبة، ماذا أقول بعد هذه الخطابة الجياشة؟ هؤلاء المشايخ لم تركوا لي شيئا أقوله، إنهم قدموا إليكم كل شيء من النصح والخبرة والتجارب. إننا حضرنا في هذا المسجد وفتحنا آذاننا قبل أن فتحنا عيوننا بعدما استيقظنا من النوم، وطلعنا هذه المسابقة قبل طلوع الشمس من الشرق، صحيح أم لا؟ وقد استمعنا للخطب البراقة الجياشة من هؤلاء المساهمين الذين قدموا الخطب بعدما حفظوا حفظا تاما وأتقنوا الحفظ ما شاء الله. ليست عندي كلمات، قد غابت عني الكلمة. جميع الطلاب جميع المساهمين ناجحون في هذه المسابقة، فائزون بالدرجة الممتازة.
بل أقول إن هؤلاء الطلاب المساهمين قد أزعجوني، وتعثرت يدي وتعثر قلمي وارتعدت. من أين ننقص العلامات؟ الإيمان لا يزيد ولا ينقص، وهكذا من أين ننقص العلامات؟ لكن المسؤولين قد فوضوا إلينا المسؤولية رغم وضع العلامات. نعم، فاحتجنا للفرق في العلامات. لو أن هؤلاء المسؤولين ما فوضوا إلينا هذه المسؤولية لوضعنا رقم 100 100 100 لكل واحد. فأقدم إليكم التهنئة يا طلاب، إنكم الحمد لله قدمتم الخطب ممتازة جيدة بأسلوب حسن وبأسلوب جيد وبأسلوب بأسلوب جيد ما شاء الله. وعندي بعض الملاحظات أيضا. في هذا البرنامج عندما بدأ مقدم البرنامج، نعم، استمعت إليه، إنه مقدم البرنامج أو مدير الحفل الطالب قدم انطباعا وجيزا عقب كل خطبة ألقاها المساهم، وهذا شيء جميل وجيد ما شاء الله. بعد إلقاء كل خطبة قدم انطباعا وجيزا المقدم مدير البرنامج، وهذا يعني أنه استمع إلى الخطبة ثم اختار كلمة مناسبة نحو الخطبة، وهذا المجهود سوف يعود إليه بالنفع الكبير إن شاء الله في المستقبل. أيها الطلبة، والشيء الثاني، لاحظنا في بعض الخطب يعني سرد الخطبة بأسلوب يماثل قراءة القرآن الكريم، أي مع مراعاة القواعد التجويدية من المد والغنة والإخفاء مع إشباع الحركات في أواخر الكلمات. أنا أعتقد أن هناك فرق بين الكلمة، بين الخطبة التي تلقي في الحفل وبين القواعد التجويدية من الغنة والإخفاء. لا حاجة لمراعاة هذه القواعد في الخطبة، الغنة والإخفاء والمد وغير ذلك. ثم لاحظنا بعض الخطباء إنهم يرفعون الصوت فوق الحاجة، يرفعون الصوت فوق الحاجة أثناء إلقائه الخطبة، وكذلك السرعة الزائدة حتى تكون الكلمات مستعصية على الفهم، وهذا عيب كما قال شيخنا مولانا يحيى حفظه الله. لا يناسب مثل في الخطب الأردية هذه السرعة ورفع الصوت على هذا المستوى
يوجد في الخطب الأردية، لكن في اللغة العربية يجب مراعاة أسلوب واللهجة العربية. أنت تغضب في غير موضع الغضب، وتزجر في غير مكان في غير مكان، وكذلك تصرخ وتصيح في موضع لا يحتاج، كما قال أخونا الآن. اللهجة العربية والأسلوب العربي لازم. إذا أنت تخطب باللغة العربية ولكن بلهجة غجراتية أو بلهجة أردية أو بلهجة مراتية، هذا لا يناسب. هناك أحد إخواننا مولانا عبد القيوم، أنتم لعلكم تعرفونه، قد ألف كتابا 11 سنة وراء القضبان، أنا لا أذكر اسمه، وكثير المزاح، يمازح كثيرا، يقول للطلاب الغجراتيين خاصة وللطلاب الذين ينتمون إلى بروس، يقول أنتم لا تتركون لهجتكم الغجراتية البروچية ولو دخلتم الجنة، فلو دخلتم الجنة وتكلمتم هناك باللغة العربية فسوف تقولون ألا تعال إلى الفندق، يعني لا تتركون لهجتكم. إذا أنت تريد أن تتكلم باللغة العربية فعليك أن تختار اللهجة العربية والأسلوب العربي، وهكذا تصرخ وتصيح وترفع الصوت في مكان لا يحتاج إليه. مثلا تريد أن تقول يعني بدأت الخطبة ورفعت الصوت حضرة رئيس الاحتفال المبجل، هكذا حضرة رئيس الاحتفال المبجل، أنت تصدر، لو كان ضعيف القلب لأصيب بنوبة قلبية. نعم، أنت تريد أن يعني كلمة بسيطة أو جملة بسيطة، هذا مسجد، إن هذا المسجد واسع وكبير وجميل، لكن تقول إن هذا المسجد واسع كبير وجميل. إيش هذه اللهجة؟ هذا اللهجة لا يناسب، هذا يفسد خطبتك ويقلل من علاماتك، يقلل، تؤدي إلى قلة العلامات. نعم. فهذه أيها الإخوان يعني بعض الملاحظات صغيرة، أنا أخاطبكم لا أخاطب هؤلاء الأساتذة والمشايخ. نعم أيها الطلاب، لماذا كما قال أخونا لماذا نحتاج إلى تعلم اللغة العربية نطقا وكتابة وخطابة؟ لماذا نعقد منذ صباح إلى المساء حتى الآن يعني جلسنا وهؤلاء الأساتذة الكبار قد أغلقوا فصولهم وتركوا وجلسوا هنا؟ نعم، لماذا هذه الاهتمامات؟ الهدف الأساسي، الغرض النبيل من وراء عقد هذه المسابقات تنمية قدرات الطلاب وإنشاء الملكة البيانية باللغة العربية في نفوس الطالبين. كلما ضعفت لغتك العربية تضعف، تكون عالما صغيرا، تكون عالما ضعيفا، وكلما قويت لغتك العربية تكون عالما قويا، عالما بارعا، عالما بارزا، مولويا كبيرا. وكلما تكون عالما كبيرا
تأتي بالدلائل بكل شيء، تأتي بالدلائل لكل شيء، كما حدث مع أحد الملوك العثمانيين. تعرفون قصة ضرب زيد عمرا؟ نعم، أحد الملوك العثمانيين أراد أن يتعلم اللغة العربية، فجاء عالم ليعلمه اللغة العربية، فبدأ التعلم وقرأ ضرب زيد عمرا، فقال الملك: لماذا ضرب زيد عمرا؟ قال: لا، أنا لا أعرف، هذا مثال. قال: لا. لماذا أنت تكذب؟ هات بالدليل. قال: هذا مثال، أنا لا أستطيع أن أعطيك الدليل. فأدخله إلى السجن. فجاء عالم آخر وجعل يعلمه اللغة العربية، فلما وصل إلى هذا المثال ضرب زيد عمرا، قال: لماذا ضرب زيد عمرا؟ نفس السؤال. فأنه غير المثال وقال: ضرب عمرو زيدا. فقال: ولكن لماذا ظلم؟ لم يستطع أن يقنعه، لم يستطع أن يقنعه. فجاء عالم كبير متخرج من جامعة شاعة العلوم بأكالكوة، فقالوا للملك: إن هذا عالم كبير متخرج من جامعة شاعة العلوم بأكالكوة، اسأله. فطلبه وقال: لما ضرب زيد عمرا؟ لماذا؟ قال: أيها الملك، إن هذا عمرو يستحق أشد الضرب من هذا. قال: لماذا؟ أيها الملك، اسمك داود، تنطق بواوين ولكن نكتب بواو واحد، فأين غابت الواو الأخرى؟ قال: أين غابت؟ قال: سرق هذا عمرو، وأخذ من اسمك واو وجعل من جزءا من اسمه، ولهذا سلطنا زيدا ليضربه ضربا شديدا. فقال: نعم، الآن أنا اقتنعت، أخرجوا هؤلاء العلماء الذين قد أدخلتهم إلى السجن. فهذا يعني العلم عندما العلم يعني لو أنت تأتي بالدلائل فالمجال أمامك واسع إن شاء الله. نعم، هذه هي الهفوات والثرثرات. لا أريد أن أطيل كلامي أيها الإخوان، أيها الطلبة. والله أنا أقدم إليكم التهنئة وأدعو لكم المزيد من التقدم والرقى والازدهار. الخطب كلها ما شاء الله، والله هذه المكالمة أو المحادثة، الحوار، نعم، وهذه الخطب لو أنتم خرجتم في سبيل الله في الجماعة التبليغية مع علماء العرب، نعم، وألقيتم هذه الخطبة وخطبتم هذه الخطبة أمامهم، والله لطربوا إن شاء الله، لطربوا هؤلاء العلماء بسماع خطباتكم. فبعد أن حفظتم هذه الخطب، ماذا بعد ذلك؟ اغتنموا واستخدموا هذه التعابير كما قال الأستاذ محمد يحيى، استخدموا هذه التعبيرات في محادثاتكم في حواركم، فإن الخطب مليئة بالجمل بالتعبيرات وكذلك بالأبيات كما لاحظت، وأنتم تعرفون مكانة الأبيات في والشعر العربي في اللغة العربية. فخطبكم مليئة بهذه المحاسن، فاستخدموا، لا تتركوا، لا تضعوا هذه الورقة فوق الرف، بل استخدموا هذه الجمل وهذه التعبيرات في محادثاتكم وفي حواركم، فإنها ستنفعكم إن شاء الله في المستقبل، كما قال أخونا
مولانا محمد يحيى حفظه الله. أيها الإخوان، لعلني قد أطلت كلامي، وأخيرا أكرر شكري وتقديري لهؤلاء العلماء ولهؤلاء الأساتذة ولهؤلاء المسؤولين، وأدعو الله سبحانه وتعالى اللهم احفظ هذه المدرسة حفظا تاما شاملا، واحرسها بعينك التي لا تنام، واجعلها في كنفك وأمانك وضمانك. اللهم اصرف عنها كل سوء وشر ومكروه وكل فتنة ظاهرة وباطنة. اللهم أبعد عنها أهل الفساد والمكر، واحمها من كيد الكائدين وحسد الحاسدين. اللهم اجعلها دار علم وإيمان وعرفان، وانشر فيها البركة والرحمة. اللهم وفق علماءها ومسؤوليها ومعلميها وطلابها، واجعلهم من حفاظ شريعتك. وصلى الله على النبي الكريم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين. الحمد لله الذي علمنا العربية وجمعنا في هذه الجامعة لتعلم وتعليم العربية والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء الذي تكلم بلسان عربي مبين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معالي أصحاب الفضيلة، أساتذة الجامعة وضيف الشرف، وكذلك الإخوة الطلاب، أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما وقفت أمامكم وبين أيديكم لألقي خطبة، فإنكم فرسانها كما أثبتتم اليوم، وكذلك زملائي من الأساتذة قد أفادوا، وكذلك استفدتم من المشايخ، فإن الشيخ ألطاف قد بين أمامكم أهمية الخطابة في بداية هذا اللقاء، وكذلك الشيخ عبد الرحمن الملي الندوي حفظه الله هو أيضا بين أمامكم أهمية العربية وكذلك أهمية الخطابة، وبين ما شاء الله بأسلوبه الخاص. وكذلك سمعتم واستفدتم من الشيخ يحيى حفظه الله، فهو أيضا بين أمامكم النصائح القيمة، وكذلك نبهكم على التنبيهات المهمة الذي لا بد أن نجتنبها. وكذلك استفدتم من الشيخ الفاضل والضيف الشيخ مفتي محمد إرفان حفظه الله، فإنه أيضا ما شاء الله أفادكم كثيرا. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وكذلك أشكر لجميع الطلاب الذين ساهموا في هذه المسابقة، يعني مسابقة فن الخطابة للنادي العربي. وكذلك أشكر جميع الأساتذة الذين ساهموا وشاركوا وأدبوا الطلاب طول السنة. وكذلك أشكر الشكر الجزيل لضيفنا الشرف الشيخ مفتي محمد إرفان إصالة مني ونيابة عن رئيس الجامعة وجميع منسوبها. وبعد، فإني كما قلت لكم لم أقم لأخاطبكم أو أذكر أمامكم الخطابة لأنكم فرسان فن الخطابة، وما شاء الله استفدنا كثيرا اليوم من الصباح إلى الآن. وكذلك أذكر يعني خطبة الذي عجبتني كثيرا. جميع الخطب الحمد لله كانت ممتازة، لكن الخطبة التي أثرت على قلبي كانت مشتملة وكان موضوعها الشبكة العنكبوتية. فأبارك وأهنئ لمقدميها، وكذلك أهنئ لجميع المشاركين وجميع الفائزين، فأنتم كلكم فائزون،
كلكم فائزون. الذين شاركوا ولم يشاركوا والذين يتمنون لا يا ليتني كنت مقامه، فهذا أيضا مقام التمني، لأننا الآن نتعلم ونجتهد، فننظر أمامنا زملاءنا هم يتكلمون بلسان عربي مبين ويتكلمون بطلاقة، فهذا أيضا أهم والمهم من ذلك. لماذا؟ لأن العربية لغة الدين، لغة الرسول، ولغة الله عز وجل، ولغة الكتاب. والذي يتعلم العربية لا يتعلم فقط لسانا واحدا، لا، بل هو يتعلم علوما كثيرة. فإن العربية جسر الذي تربط الأجيال، تربط الأجيال. يعني إذا أنت تعلمت العربية فإنك تستطيع أن تفهم القرآن وتدبر القرآن، وتستطيع ما قال العلماء، ماذا قال الإمام أبو حنيفة وإمام مالك والشافعي وكذلك إمام أحمد وكذلك العلماء عبر العصور الذين تكلموا بكلام عرب، نستطيع أن نفهمها ونستطيع أن نتدبر القرآن. أهم من ذلك كله فإن القرآن بلسان عربي مبين، الذي يتعلم العربية هو يستطيع أن يفهم ماذا قال الله تبارك وتعالى وماذا يريد مني، فهذا أهم من ذلك كله. وكما والآن ليس عندي وقت حتى أطيل كلامي، لكني أقول أنا قمت أمامكم لأعلن عن النتائج، فإن شاء الله سأعلن عن النتائج وكذلك أسماء الفائزين. لكن علينا أن نتذكر ولا ننسى هذا الفوز في الدنيا، لا ننسى فوز الآخرة، وهو الفوز الحقيقي. الفوز في الآخرة فهو الفوز الحقيقي. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. يقول الله تبارك وتعالى: الفوز الحقيقي هو الفوز إطاعة الله وإطاعة الرسول وكذلك خشية الله عز وجل. والخشية لا بد للعالم، العالم يكمل علمه بالخشية. الذي لا يكون عنده خشية ليس هو عالم، ليس عندي، بل يقول الله عز وجل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلماء خصص الله عز وجل العلماء بأنهم يخشون الله عز وجل، فعلينا أن نتعلم الخشية وكذلك التقوى. فإن الله سبحانه وتعالى بين في هذه الآية فالفوز الحقيقي هو هذا الفوز، هذا هو الفوز. ويقول الله عز وجل في مقام آخر: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. نسأل الله عز وجل أن يدخلنا جميعا في فسيح جناته الجنات الفردوس، وأن يجعلنا من الوارثين الذين يرثون الفردوس. والآن أعلن عن النتائج. أما تكريم الفائزين وشهاداتهم وكذلك الجوائز إن شاء الله ستقدم وتكرمون بيد الشيخ حذيفة رئيس الجامعة إن شاء الله أسبوع القادم أو بعد أسبوع بإذن الله تبارك وتعالى. فأعلن عن النتائج. الذين فازوا في الفرع الأول هم حصل على المركز الأول طالبان هم رضوان جعفر آباد من الصف الرابع وكذلك علي بن نوشاد، هؤلاء حصل على المركز الأول. المركز الثاني غفران شاجابور، والمركز الثالث رستم سبول. وكذلك الفرع الثاني فاز بالمركز الأول مجاهد ستامري، والمركز الثاني طفيل أحمد سبول. وعلى المركز الثالث حصل طالبان وحيد إظهار ومنة الله. الفرع الثالث فاز بالمركز الأول أشرف فورنيا، وبالمركز الثاني ذو الفقار فورنيا، والمركز الثالث منهاج آسام. أهنئ جميع الفائزين وكذلك الذين شاركوا ولم يفوزوا لكنكم فائزون بإذن الله إن رب العالمين.
फ़हुवल्लज़ी युजाज़िकुम वहुवल्लज़ी युजज़ी बिलहसना वहुवल्लज़ी युजज़ी बिमुजाहदतिकुम व नस्अलुल्लाह तबारक व तआला अन यतक़ब्बल मिन्ना व मिनकुम सालिहल अअमाल व कज़ालिक अयदन फ़िल मर्रति الثانية أشكر لجميع المساهمين وكذلك جميع الأساتذة الذين قاموا بإعداد هؤلاء الطلاب وكذلك المشاركين والسامعين في هذا الحفل المبارك. والآن ندعو الله سبحانه وتعالى ونختتم مجلسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وآله كما صليت وباركت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. या अल्लाह हम सब की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हम सब तेरे बंदे हैं, तेरे नाम लेवा हैं। या अल्लाह तेरा ही दीन सीखने के लिए इस जामिया में जमा हुए हैं। या अल्लाह हमारे इस प्रोग्राम को भी कामयाब फरमाया। अल्लाह तेरा ही शुक्र है कि अल्लाह तूने हमें अच्छी तरह से तैयारी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। या अल्लाह तेरा ही शुक्र है कि अल्लाह तूने तलबा को मेहनत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। या अल्लाह इन तलबा को आलिम बामल बना। या अल्लाह इनको बेहतरीन अरबी में बात करने वाला, बेहतरीन अरबी में ख़िताब करने वाला बना दे। या अल्लाह आप ही बनाने वाले हैं। या अल्लाह इन तलबा को अपने यहाँ कबूल फ़रमा, असातिज़ा को कबूल फ़रमा। या अल्लाह हमारे जितने भी मोहसिनीन हैं तमाम मोहसिनों को कबूल फ़रमा। या अल्लाह रईस जामिया, या अल्लाह गुज़िश्ता साल हमारे दरमियान थे, या अल्लाह इस साल वो हमारे दरमियान नहीं रहे। या अल्लाह उनकी बाल बाल मग़फ़िरत फ़रमा। या अल्लाह उनको हमारी तरफ से बेहतरीन अजर अज़ीम अता फ़रमा। या अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फ़रमा। आप ही अता करने वाले हैं। हम सब की तरफ से, तमाम मंसूबीन जामिया की तरफ से या अल्लाह हज़रत रईसुल जामिया को बेहतर से बेहतर बदला अता फ़रमा। या अल्लाह रईसुल जामिया मौलाना हुज़ैफ़ा साहब को या अल्लाह मज़ीद तौफ़ीक़ अता फ़रमा। या अल्लाह उनकी हिफाजत फ़रमा। या अल्लाह तमाम जामिया के असातिज़ा की, तलबा की, या अल्लाह तमाम ज़िम्मेदारों की हिफाजत फ़रमा। या अल्लाह इस पूरे जामिया की हिफाजत फ़रमा। आप ही हिफाजत करने वाले हैं। या अल्लाह आप ही के लिए सब या अल्लाह यहाँ जमा हुए हैं, आप ही के दीन की निस्बत पर जमा हुए हैं। या अल्लाह हम सब के जमा होने को कबूल फ़रमा। या अल्लाह हमारे वालिदैन को भी अल्लाह कबूल फ़रमा। या अल्लाह हमें अपने वालिदैन की आँखों की ठंडक बना। आप ही बनाने वाले हैं। या अल्लाह जिन लोगों ने या अल्लाह हमारे यहाँ आने में जो भी ताउन किया, अल्लाह उन तमाम को या अल्लाह मग़फ़िरत फ़रमा दे। उन तमाम की जायज़ तमन्नाएँ पूरी फ़रमा। या अल्लाह जामिया के जितने भी मोहसिनीन पीछे गुजरे हैं, अभी भी जो है अल्लाह मदद कर रहे हैं, जो पीछे मदद कर चुके हैं, जो मदद करने का इरादा रखते हैं, अल्लाह तमाम की मग़फ़िरत फ़रमा। या अल्लाह तमाम के मरहूमीन की मग़फ़िरत फ़रमा। या अल्लाह जो मोहसिनीन इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह उनकी कब्रों को नूर से मुनव्वर फ़रमा दे। या अल्लाह आप ही करने वाले हैं। या अल्लाह उन तमाम की मग़फ़िरत फ़रमा। उन तमाम को अल्लाह जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मकाम अता फ़रमा। या अल्लाह आप ही अता करने वाले हैं। या अल्लाह जितने भी तलबा ने हिस्सा लिया, या अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमा, उनके वालिदैन की मग़फ़िरत फ़रमा, उनको अपने वालिदैन की आँखों की ठंडक बना। या अल्लाह जो हिस्सा लेना चाहते थे लेकिन किसी वजह से नहीं ले सके, या अल्लाह उनको आइंदा के हौसले अता फ़रमा, आइंदा उनको तौफ़ीक़ अता फ़रमा। या अल्लाह उनको भी मेहनत ज़्यादा से ज़्यादा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। आप ही तौफ़ीक़ अता करने वाले हैं। या अल्लाह हम सब को अपने दीन की खिदमत के लिए कबूल फ़रमा। आप ही कबूल करने वाले हैं। या अल्लाह हम आप ही से मांग रहे हैं। या अल्लाह सारी अताएँ जो भी होती है या जो कुछ भी हमारे पास है सब आप ही की देन है। या अल्लाह हमारी पूरी इस जामिया की तमाम मदारिस व मकातिब की, खानकाहों की, दीन के जहाँ जहाँ भी काम हो रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, या अल्लाह सब की हिफाजत फ़रमा, सब की मदद फ़रमा। आप ही मदद करने वाले हैं। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा अंतल मुस्तआन, अल्लाहुम्मा अंतल मुस्तआन, अल्लाहुम्मा अंतल मुस्तआन, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारकत या ज़ल जलाली वल इकराम। समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।